فريم ريلي كواليتي اوف سيرفيس، كيف بقدر اضمن الكواليتي اوف سيرفيس بقلب الفريم ريلي؟ حنستعرض اول شيء البي دي يو تبع الفريم ريلي اللي هو الفريم على اللاير 2، اكيد بستعملها مع الوان كونكشن. مبدئيا انا في عندي 16 بتس هن they denote the address field. بقلب الادرس فيلد انا في عندي الفيلدز اللي هن الاف اي سي ان، البي اي سي ان والدي اي. هيدول انا بستعملهم تاني اقدر اضمن الكواليتي اوف سيرفيس بقلب الفريم ريلي. شو معناتها كل وحده منهم اكيد حنشوف بعد شوي، ولكن بدايه بدي احكي عن شيء انا بسميه الاكسس ريت والكوميتد انفورميشن ريت. شو معناتها اكسس ريت؟ انا في عندي وان كونكشن بتجمع لي اثنين كامبسز مع بعض، اللينك بيكون في عنده باندوث محدد. اكيد انا هيدا اللينك فيني اسميه تسميه ثانيه اللي هو اللوكال لوب. قديش الباندوث تبعه، قديش بيتحمل، هيدا هو الاكسس ريت. اما الكوميتد انفورميشن ريت، قديش انا حاجز من هيدا اللينك. مش بالضروره اكون حاجزه كلياته، ممكن يكون حاجز 50% 20%، يعني بمعنى تاني قديش انا عم بدفع حق البرسنتج اللي اخذها من هيدا الباندوث. فاذا هي بسميها سي اي ار. اول فيل بدي احكي عنه هو الدي اي اللي هو الديسكارد eligibility. مبدئيا هيدا البت بقلب الادرس فيلد بيكون equal ل 1 اذا كان انا في عندي الترافيك عم بيطلع above الكوميتد انفورميشن ريت. يعني بمعنى تاني انا بكون عم بستعمل الفريم ريلي تعمل كونكشن من A ل C. اذا كنت انا دافع 20% من حق اللينك وصرت عم بستعمل ال 25 لانه صار في availability والفريم ريلي تكنولوجي بتسمح لي بهيدا الشيء، فاذا الدي اي حيكون equal ل 1، معناته انا طالع فوق المسموح. ولكن بما انه ما في حدا عم يستعمل اللينك فاذا ما في اي مشكله. وبهيدي الحالة إذا صار في عندي congestion على هيدي النتورك، اوتوماتيكلي الفريمز اللي عندهم دي اي equal ل 1 حينعمل لهم دروب، لأنه هن بالأساس بيكونوا طالعين over the CIR. خلونا نشوفها as animated example. أنا في عندي congestion على اللينك، ترافيك عم يمشي على هيدي اللينك، في عندي B بده يبعت ل C، فبما أنه في عندي congestion فإذا دي E equal ل 1 assuming أنه communication between B and C هي طالعة over the CIR. بنكمل على الاكزامبل يلي بعده. هلا حنكون عم نحكي عن الفورورد explicit congestion notification. شو معناته هيدا الكلام؟ معناته انا في عندي ترافيك عم يمشي عندي على اللينك between the frame relay switches، وفي عندي انا داتا بدها تطلع من B ل C. فبما انه انا الكونجستشن موجوده بنفس الاتجاه اللي انا عم بمشي فيه in a forwarding way، فاذا بحط الاف اي سي ان equal ل 1. اما بحاله البي اي سي ان معناته انا في عندي كونجستشن عم بتم عندي بالعكس، يعني بالاتجاه من عند C ل A، وهلا في عندي ترافيك بده يطلع من B ل C على نفس الفريم ريلي لينك. فاذا لاحظ انه الكونجستشن جاي عندي بالعكس، فاذا الباكورد بت لازم يكون equal ل 1، يعني البي اي سي ان is equal now to 1. طب وات اف انا اذا في عندي congestion بالاتجاهين شو بيصير؟ يعني بمعنى تاني انا في عندي congestion عندي عم بتم من عند A ل C ومن عند C ل A. في عندي الترافيك هلا بده يطلع من عند B ل C، فبين عندي انه انا في عندي congestion على اللينك بالاتجاهين، فبيحط ال FECN equal ل 1 وال BECN كمان equal ل 1.